Voilà الاخوان، مرحبا بكم. اليوم عندي لكم شقه ديال 90 متر، كتجيب واحد الفصاله اللي زوينة بزاف وعندك ثمن اللي جد مناسب. الثمن ديالها 44 مليون سنتيم. على المدخل الرئيسي هو هذا ديال الشقه. على المدخل على اليمين كنلقاو صالون اللي كبير، هنا كنلقاو séjour كيتفرش، وهنا séjour اخر اللي كيجي كبير. هنا عندك ال chambre الاولى اللي كتدخل لها الشميشه تبارك الله حتى لداخل. في ال total كاين 3 chambres، الثمن ديال 44 مليون سنتيم. هنا chambre اللي فيها البالكون حتى هي كتدخل لها الشميشه، وهذه هي ال chambre الثالثه. هنا كنلقاو مطبخ اللي كيجي ال potager ديالو مبني، اللي بغى يبدل les placards يقدر يبدلهم، ما كاينش مشكل. وهنا كنلقاو douche toilette اللي كبار، اللي بغى يزيد séparation ديال الدوش هنا راه ممكن يزيدها. الثمن 44 مليون سنتيم، 90 متر، حي لاله ملكه، مدينة برشيد، بالقرب من الهدى والازدهار ومدخل مدينة برشيد من طريق كازا l'autoroute. كان معكم كريم بالعبدي، تهلاو في روسكم.